نزلت فيديو لكن ما نزل التيك توك، راح ارجع اعيده مره ثانيه، يعني وراهم حتى ينزلوه. تكلمت ارتفاع الكوليسترول الضار، هل هو خطر ولا لا؟ الكوليسترول الضار حتى يكون خطر لازم يترافق مع شغلتين يا جماعه، هاي المعلومه رجاء يعني ركزوها واحفظوها، وحتى لما تعملوا تحليل ويطلع الكوليسترول الضار يعني تناقشوا مع الطبيب، لا بأس. الكوليسترول الضار لحاله مش خطر، ولكن بيكون خطر لما يكون في عندنا وزن زائد بمنطقة الوسطى، يعني بالنسبة للرجال الكرش، بالنسبة للنساء بالأفخاذ، المنطقة الوسطى لما تكون في زيادة هون بصير الكوليسترول الضار خطر. والحالة الثانية لما يكون في عندها التهابات. لذلك لما تروح انت تعمل فورا بقول لك اعمل تحليل الكوليسترول الضار والنافع والكوليسترول الكلي، لكن ما بقول لك روح اعمل يعني اعمل تحليل للالتهابات. لذلك مشان تشوف وتطمن اكثر لازم تعمل تحاليل للالتهابات. وطبعا اي مختبر ممكن يعمل لك تشوف الالتهابات في جسمك، الالتهاب الصامت اللي تكلمت عنه خطر. اذا ترافع الكوليسترول الضار مع الالتهابات، في عندك كان التهابات بجسمك او في وزن زائد المنطقه الوسطى، هون بصير الكوليسترول الضار خطر. اما شخص يعني عادي، ومثلا اليوم لانه صديق لي بيسالني هو رياضي ما شاء الله وجسمه جيد جدا وما في عنده اي وزن، بقول لي لكن انا في عندي الكوليسترول الضار، هذا ما بشكل خطر علي يا جماعه. تمام، يا ريت تحفظ المعلومه.